ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم من أشراط الساعة، قال موته عليه الصلاة والسلام من علامات الساعة، وبعثته من علامات الساعة. بعد ما مات النبي صلى الله عليه وسلم يتكلم أنس خادمه رضي الله عنه وأرضاه أبا حمزة، قال: لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة أضاء منها كل شيء أضاء من المدينة. قال: فلما مات صلى الله عليه وسلم أظلم من المدينة كل شيء، يشعرون بالظلام بقلوبهم، حتى قلوبهم، يقول حتى قلوبنا أنكرناها. فقال: موتي وهو أعظم مصاب مر بالأمة. موت النبي صلى الله عليه وسلم أعظم مصاب أصيبت به الأمة المحمدية فقد النبي عليه الصلاة والسلام. بل مما يروى عن هذه القضية والمصاب العظيم الجلل أن فاطمة الزهراء رضي الله عنها وأرضاها قالت لأنس بعد أن دفنوا النبي صلى الله عليه وسلم: تقول يا أنس: كيف طابت نفوسكم أن تحثون التراب على النبي صلى الله عليه وسلم. أحبابه بل ووارى الترب أهلا وبنين، صابرا يهجى ويؤذى بينما. وأنت إذا دفنت الأم أو الأب تقطع فؤادك، فكيف من كان سبب لهدايتك؟ كيف يحثى التراب على خير خلق الله؟ كيف يحثى التراب على من قال الله عز وجل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين؟ سبب دخولك للجنة هذا النبي عليه الصلاة والسلام، سبب علمك بالله هذا النبي عليه الصلاة والسلام. فتقول فاطمة: كيف طابت نفوسكم تحثون التراب عليه الصلاة والسلام.